هادي ماشي كتكيو درو خوتي بيناتنا. جدة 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 على جدة جدة. الراجل اللي فيا ما تمسخر، يجي واحد يدير لي هكا. Parce que دير les AirPods، ها انت قال لي les AirPods ما يديرولكش هاك، يعيطوا لك هذوك ما. اسمح لي، اسمح لي، déjà هكا هكا انا نمثلو برك، وهي يجي واحد يدير لي هكا، هذاك ما عطاه ربي. يجوا بالك يكون عندها السيد C، يكون عندها C و artiste لابس كلاسيك هكا، عندها les abdos، dorso، ال morceau عجبك، درتي انت في هذيك اللقطه اللي درت على بديش كيما الاخرى. المشكلة رانيا هي صاحبتي وحبيبتي واللي تمشي معايا. انا شوف، des fois كنقعد نشوف نقول لها رانيا والله كاع دايرين كالخرا كيما هكا، نقولها لها والله العظيم واري يكونوا وش يكون، شوف كنقول لهم. شويه هكا قالت لي انا ما نعيبش على خلق ربي، دروك قالت لي قاعد داير السو باش تعرفوا التطور والتغير. انت دروك كانت cute كي قالت تهدر ساعه، قالت لي انا ما تنمرش على خلق ربي، دروك كي دايرين باش تعرف. مازال هذه هي المراه، مازال. جيني واحد زعما هكا، زعما طوموبيل، زعما حاجه كبيره، ويطيح لي بطاطا خشينه ويهبط لي ويجيني ويقول لي هذاك. خطره واحد واش قلت له؟ قلت له خويا. كيما راكي تهضري خشينه وكاع، والله ما نقابرك، قسما بالله السكران ما نقابرك. شنو عندي السي زعما نجي فايت. اسمع. لقاك بيجو واقفه، نقول لك اختي معليش. ما كاش cosmétique ولا نسقسيك، بالك نسقسيك من الطريق هذيك سموها ولا هذاك فلان وين جاي، باش نقابرك ما كاش. نقول لك انا طرشه، اقسم بالله انني هواري عباك. واحد الخطره عباك باللي جاي هضر معايا واحد، درت له هكا، قلت له أ أ أ أ أ. عرفتي انا بكوشه شباب باينه ما عجبكش، ماشي شباب وباين باللي قليل. ماشي ما عجبنيش، يجوني الشابين، يجيني واحد في طوموبيل شابه وهو شباب وكاع وكلش. ما خرجتي؟ بصح كي نشوف معليش. شوف. معليش. بيناتنا. معليش، اليوم خرجتي؟ ها. خرجتي اليوم؟ اليوم خرجت. لا. رحت service biométrie تاع، اسنا نحكي لك، خرجت رحت service biométrie تاع باب الزوار، رحت رفدت ال passeport تاعي. انا رفدت ال passeport تاعي، انا خرجت من ال passeport تاعي، هو قال لي واحد بجولف جريناردو matricule ما نعرف. جولف والله ما يقاري لا ماروتي، هذيك ماروتي ماروتي. بالك تعرفي الوضع ماروتي، بالك ماروتي. لا، جولف جريناردو ماشي ماروتي. قال لي جايه صغيره اللوطو، جايه صغيره. يا جولف جريناردو جولف huit. هيا قال لي يعني هكا، قال لي اختي تطلعي، خزرت حاطين بنات الناس تطايشوا طايشوا ويتراماو بنات الناس، يقود عليا. يخاف منك، يخاف منك، باينه بلي يخاف منك. ودومونديت ياسير وجاني ياسير ووصلني. ياسير ما قابلكش في الطريق، ما قعدش يهضر معاك ولا قاعد يقول لك زعما شابه وما شاء الله؟ نظبط وجهي، ما تخافش. معليش، كي طلعتي مع ياسير احكي لنا، ياسير باينه بلي قابلك، عجبتيه، باينه بلي عجبتيه. ما قابلش، ما يقابلش. انا صامتة راه نقتل، يكون برا صامتة نقتل. تشوفونيش هكا نضحك ونقصر و cute وما على باليش، كي نخرج برا نتحول نولي بنادم واحد اخر. نولي agressive. اش قال لي هذا؟ تعرفي série huit؟ قول لها. والله نسكت، والله ما نقول. قولي لها. خويا العزيز، والله ما غني لها تاع الشيخ مراد يعني ال matériel شا سقنا، سكتي matériel بيجو، تباني بلي سكتي matériel كابره في الحديد. انا ما نهضرش هواري، ما نهضرش في الصوالح. كابره في الحديد، باينه بلي. بصح نقول حاجه، اسمعوا، والله غير نقول حاجه والله ما نخليها في قلبي. انايا بنت استاذه فرنسيه وانايا بنت مقاول يخدم ال tapis ويخدم القناطر، ça va هكا؟ يخدم؟ يخدم ال tapis، يخدم القودرون، بابا يخدم القودرون مقاول، ويما استاذة فرنسية، ça va هكا؟ غاديش تهضري. باش تجيني انت تقول لي تعرفي الجولف ولا تعرفي الزبل ولا تعرفي. معليش تهضري لنا مع الشيباني تاعك، راه عندنا غير شي تحفر هنا، انا بين نعاودوا الطريق. ماروتي خويا، انا نعرف الفوق ونعرف. يجوا باباك ما راهش يدير الخير، راه عندنا غير واحد الطريق هنا ال morceau، راه كي يجي داخل الحومه يحفر شويه، ولا لا راه زعما لا بيدي فينا plaisir. عنده واحد 60 متر ولا يديرها لنا قودرون الله يحفظك ما بغيتي. وانا عندي الدار ثاني، راني بين ندير قودرون باش كي ندخل ال moto ما نخدمش، ندخلها في ال carrelage، دي بين ندير قودرون في الصاله direct. ايه. قال لك شوف، كون جيت قريب حكايه. نقدر، اسمع اسمع، يقدر بابا يحكم لك ال projet تاع يدير لك القودرو، وانا نكمل ندير لك ال bordure تاع الطروطوار، ونزيد ندير لك الكينات، ايوا، ومن بعد نكمل لكم الطروطوار. الله يحفظك، وغير tapis، وغير tapis. يخدم tapis، يخدم tapis. انا هذه حومه، قلت لك حومه هذه. اي، بصح راك بعيد، بصح راك بعيد، راك بعيد. هذه شوف، هذه انا ما انا والله غير jamais déclarيتها. bon، كاين الناس يعرفوني، على بالهم بالحكاية هذه. Déclarيتها على واحد الانسان اللي جاني قال لي: تعرفي هذيك؟ خويا، انا نعرف هنا ونعرف هنا هكا. وانا قبيلة كنت نقول فيها، قلت لكم انا je préfère واحد زوالي، اقسم بالله غير تلقاو فيها الخير، وهذاك اللي عنده دراهم اقسم بالله غير تلقاوه مسنان. تعرفي هنا وتعرفي هنا. وكل واحد وكيفاش، هذه هي. الفوق والتحت. نعرف الفوق ونعرف التحت. نعرف الفوق ونعرف ال zéro. بص، ما عندكش الأرض. تعرفهم؟ Si، bien sûr نعرفها. ايوا صح. نعرفهم كاع. L'anniversaire تاعك شتك لابسه la robe blanche فيك الزواج. ما لا، على بالك. هذيك غير هذيك، ما تلبسيش la robe blanche، la robe blanche مو الزواج. L'anniversaire يا ودي، على بالك بلي كي خرجت طرطقت فلومبوات برا، رحت مقام الشهيد قالوا لي interdit، رحت عاودت هبطت كيما la Grande Poste. بيجو عاودي لي تشوف خدمت لي، شكون اللي قابلك اليوم؟ اي، حتى طرطقت المطارات. اقسم بالله انا في R12 ما نحبس. قابلني هذاك. انا عندي R12 ما نحبس لك في R12، والله ما نحبس والله. انت ما تحبسني، انت ما عاجبكش، كاين اللي ما عاجبو، كاين اللي يشوفني. يعجب اي مدام. ما على باليش انا، ماشي question يعجبو ولا عاجبك. Voilà، اي مدام نشوفها في طريقو، voilà. دوكا هواري، بيناتنا نهضروا صراحه، انايا خلينا من عجبك وتعجبني وما على باليش ومن هنا، انت انسان تقدر discuter معايا، تقدر تدي وتجيب معايا، صح ولا لا؟ يسمى فكريا نتفاهموا. Oui، فكريا impossible نتفاهموا انا وياك. فكريا نتفاهموا. نرضخ عليك، انا نرضخ عليك. انا كنت تقول people با من النص، لا، انا بنضرب، انا agressif، انا نصوت باش نصوت، نقدر نضربك على حيط ولا على الارض. انا اكسي غير ربي سلكها مني. Agressif، انا agressif. هكا هكا بعد بلا. بغيت تطمئنين، نبكت لك بالصوت. انت agressif وانا انسانه مسالمه. او لا لا، ما jamais تضربت. نعمي لك عين ولا ندير لك عين. يقول لك كيما نقولوا ضرب من تحت، شغل باش ها وجه ربي مكرمه. انت شو تبغي؟ تبغي ال tuyau ولا المطرق ولا الصقله؟ انت مسالمه؟ اه، انا ما نحبش الضرب، انا انسانه مسالمه، انا انسانه مسالمه. مع السيد تاكلي انت، كون معاك راجل في الدار دوكا. انا مانيش دايرة في راسي باش parce que relation راني حابة ندخل فيها، شغل انا دايرة imagination هكا تاع histoire، فهمتني؟ ماشي. حتى انا بالغلط، انا مع حبيبتي نتخاصم، احنا متخاصمين في مشكل، بالغلط طلعتك معايا. لما هذه مونغوليا طلعت ما قالت لنا رسالة، لا لا لطيف. هيا سمعيني. يجوا. دوك نروح نوري لك حجزي كارو انت تاعي وانا بدراعي، راني جاي. فرحتي خوتي طاش تقولها كلها، هضرنا عليك قلنا بلي عجبتني وعاقله صاي.